السلام عليكم، مرحبا بكم على قناه اس بي شانيل. كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا مع المصطلحات الفيزيائيه والفرنسيه اللي كيحتاجوها المقبلين على السنوات يعني ديال الليسي بالفرنسي او حتى اللي قبل منهم السابعه والثامنه والتاسعه، وكيحتاجوا بعض المصطلحات ما كيكونوش عارفينهم وكيبغيو يعرفوهم كيفاش كيتنطقوا، وكذلك الطريقه ديال الكتابه والمقابل ديالهم بالعربيه. وهذا علاش ندار هذا الفيديو ان شاء الله. وغادي نبداو بلا ما نطول عليكم. équilibre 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 هي توازن. توازن كنقولوا تشد ليكيليبر او لا تشد ليكيليبر، يعني كتشد التوازن. pollution pollution هي تلوث. تلوث. لامب تيستور لامب تيستور مصباح كاشف. لامب هي مصباح وتيستور يعني كاشف. تراجي تراجي مسار. هنا تراجي ما كنقولوش تراجيت، تي عندنا ميم يعني ما كنطقوهاش، كنقولوا تراجي ماشي تراجيت. تراجي مسار. ديفورمابل ديفورمابل قابل للتشويش. بول نيجاتيف بول نيجاتيف بول قطب ونيجاتيف سالب، يعني بول نيجاتيف هي القطب السالب. بول بوزيتيف بول بوزيتيف هو قطب موجب. بول يعني قطب، بوزيتيف موجب، يعني بول كتعني القطب والنيجاتيف سالب، بوزيتيف موجب. بول نيجاتيف قطب سالب، بول بوزيتيف قطب موجب. باي دو فير باي دو فير مواعين حديدية. كيف ما سمعتوا باي ماشي بال، واخا كاين دو زيل ولكن كنطقوا باي. هنا عندنا باي دو زيل ولكن كتنطق اي، بحال فامي كنقولوا فامي ماشي لا فاميل، واخا كاين دو زيل كتقرا فامي. بحال نفس الشيء هنايا باي كتكون اولا كتنطق باي ماشي بايل. mesure mesure قياس. ماس ماركي ماس ماركي كتلة معلمة. كتلة معلمة. لا ماس هي الكتلة وماركي معلمة يعني معلمة، ماشي معلمة يعني واعرة ولا معلمة ولا لا، معلمة يعني ماركي يعني فيها علامة، هذا هو القصد ديالها. الكول الكول كحول، هذه كلشي كيعرفها بطبيعة الحال. او دوس او دوس ماء عذب. او يعني الماء ودوس هي عذب. او ديستيلي او ديستيلي ماء مقطر. او هو الماء بطبيعة الحال، وديستيلي يعني مقطر. او تروبل او تروبل ماء عكر يعني ماء مسخ. او تروبل ماء عكر. الاو هو الماء وتروبل عكر. او غلاسي او غلاسي ماء مجمد. او دائما هي الماء، وغلاسي مجمد يعني مقلاصي، كيف ما كنقولوا بالدارجه مقلاصي. كومباكت كومباكت متراص. ترمومتر ترمومتر محرار. سورانغ سورانغ محقن اولا كيف ما كنقولوا بالدارجه ليبرا. لا سورانغ هي ليبرا، بحال اللي كنضربوا مثلا دابا كاين فيروس كورونا كنضربوا اللقاح بليبرا، يعني كنضربوا اللقاح بلا سورانغ. هنا سورانغ كنقولوا سورينغ ولا شي حاجه كنطق سورانغ سورانغ. سولوتي سولوتي مذاب. سولفون مذيب. سولوتي مذاب سولفون مذيب. انفرسور عاكس. نيميرو اتوميك نيميرو اتوميك عدد ذري. نيميرو هو العدد بطبيعة الحال، واتوميك هي ذري. نومبر دو ماس اولا ذري. ذرة يعني جاية من الذرة ماشي من الذرة ولا شي حاجة، لاتوم هي الذرة. نومبر دو ماس نومبر دو ماس عدد النوايات. كابتور كابتور لاصق. انستونتاني انستونتاني لحظية. اتيكيت
لصيقة، كوليكتور مجمع، اوبيتر مدار. للاشاره كاينين شي حوايج كيكونوا اولا شي سميات يعني بالفرنسيه كيكون عندهم مقابل اخر بالعربيه، ولكن حنا في الفيزيك دابا كنهضروا اولا في الشيمي، يعني هاد المقابلات اللي كنعطيكم بالعربيه في ماده الفيزياء اولا الكيمياء. يعني مثلا كوليكتور يقدر يكون عندها معنى اخر في بلاصه اخرى، ولكن هنا احنا في الفيزيك يعني الا شفتوا شي كلمه كتقولوا لا ماشي هي هذاك زعما التفسير ديالها، راه هذاك هو التفسير ديالها في الفيزياء والكيمياء، وكيقدر بطبيعه الحال يكون عندها شي تفسير اخر في شي مجال واحد اخر. سويفور مطارد، ديفيزور دو طونسيون مقيم التوتر، ايدونتيفيكاسيون كشف، فورمولاسيون هي صياغه، création ابتكار، élimination إزالة، incertitude absolue ارتياب مطلق. incertitude هو الارتياب، absolu يعني مطلق. incertitude relative هو ارتياب نسبي. l'incertitude هو الارتياب والغولاتيف هو النسبي. incertitude absolue ارتياب مطلق، incertitude relative ارتياب نسبي. substrat اساس، هنا كذلك التي في الاخير موي ما كنطقوهاش، ما كنقولوش substrat كنقولوا substrat. recyclage اعاده التصنيع. mécanisme آلية. influence تأثير. échange تبادل. suivi تتبع. superposition تراكب. concentration تركيز. transformation forcée تحول قوي. transformation limitée تحول محدود. la transformation هي التحول، forcé هي قوي، و limité هي محدود. transformation totale هي تحول كلي، forcé قوي، limité محدود، كلي total. choc efficace يعني تصادم فعال. évolution de système تطور المجموعة أو لا تطور البرنامج. évolution spontanée تطور تلقائي. coexistence هي تعايش. spontanément يعني تلقائيا. état intermédiaire حالة وسطية. volume équivalent حجم تكافؤ. bilan حصيلة. pur خالص. papier filtre ورق الترشيح. interaction تأثير بيني. chaîne électronique سلسلة إلكترونية. logiciel برنامج. وهنا غنقول لكم مع السلامه، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. كنتمنى تكونوا استفدتوا ان شاء الله من مصطلحات الفيزيائيه باللغه الفرنسيه، وتسهل عليكم المسيره الدراسيه لكم ولوليداتكم ان شاء الله. الله يسهل الامور. مع السلامه.